رغدة، فوق يا رغدة، رغدة، معلش، معلش، فوقي. خدتيني عليك يا جزمة، كنت فاكرك هتروحي مني. بتمد ايدك عليا يا حسن؟ انت بتمد ايدك عليا؟ معلش انا بضحك عليا، انت بقى اللي خرجتيني عن شعوري وعصبتيني. عصبتك؟ معلش. طب انت طالق؟ انت قلت ايه يا رغد؟ قلت لك انت طالق، ويلا قوم من وشي، مش عايز اشوف وشك قدام. طلعينا رغدة؟ أنا حاسس الوحش. رغدة!